تركمانستان. السلام عليكم. باكستان السلام عليكم. يا رجل قولون السلام عليكم. على الخليل. على الخليل سعيدي. اهلا وسهلا. تركمانستان इनको जरा बुलाएं, इनको कहें जरा दुआ. اللهم يا هادي المؤمنين يا رحمن المؤمنين كل صراط العاصرين يا قلبي أجلنا بارك اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وقنا شر اللهم تولى من الظالمين يا عزيز يا رب تركمانستان, Türkmen, إيران Pakistan. أنا من إيران هم من تركمانستان تركمانستان. أنت تركمانستان؟ تركمانستان تركمانستان. الحمد لله. تقبل الله. تقبل الله. حياك الله. اللهم تقبل. شو اللي الاشخاص